بسم الله الرحمن الرحيم. هنعمل وصفه حلوه النهارده معاكم ان شاء الله تعجبكم. معايا بيضه، فوقها كده ملح، فلفل، بابريكا، كوبايه لبن. اقلب كل المكونات كده مع بعض. معايا كوبايه دقيق منخوله كده. خلاص حطيت الدقيق وقلبته كله مع بعضه. القوام بتاعها يبقى كده. حبه بقدونس متقطعين ناعم. خلاص كده الخليط بقى جاهز. هنحط طاسه بقى عشان نسخنها نغمزه فيه نقطتين زيت كده، ودهنت الطاسه وسخنت. اصب كده بقى في الطاسه بعد ما سخنت. نقلبه بقى كده، نفضل نقلب فيها كده اما تستوي. اول ما اقلبها كده احط فلفل الوان، حبه جبنه موتزاريلا او شيدر اللي انتوا عايزينه. طبق عليه كده، اقفل على الجبنه والفلفل، اقلبها على الجنبين كده اما تستوي والجبنه ساحت. خلاص كده عملوا لي 3 كبار. خلاص كده خلصنا وقطعت واحده. جميل، جربوا الوصفه ان شاء الله تعجبكم. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.